وفين الدراري، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ها بشوية راه وصلنا ل 500 abonnés، مبروك علينا زعما انا وياكم حيت la chaîne ديالنا بجوج. قبل ما يدخل 2024 ان شاء الله نكون وصلنا ل 1000. بلا ما نطول في الفيديو يلا خلينا نبداو. فيديوهات جداد و reaction جديده، وغنشوفوا اول فيديو اللي هو هذا خونا هذا ونقولوا بسم الله. يكرهوني يقولوا لي لماذا، لو كان صابوني نموت من هذا. انا رجلة هي عادة، ما نسمحش فيكم يا واحد شواذة. الصراحة انت اللي داروا في ديك الكوكوط ويزد عليه خليه تما كاين يتعذب. تيقول لك ربي راه ما كيظلم حتى شي واحد. دابا المشكلة ديك الكوزينة اللي كيصوروا هو فيها جي على قدو نيشان، فكرتني في الالعاب ديال عاشوراء، كنت كتشري الوالدة واحد الكوزينة بحال هكا باش كنلعب فيها ولا شي هي ما تسقط ماشي دابا. نشوفوا الفيديو رقم 2. واحد الدقيقة عرفتيني اش بغيتي؟ شوف انا كتعجبيني. اها. غنتزوج بك. انت باغا تزوج بيا انايا؟ انت مرق القزامي اللي قالها لامك مرق. انت عرفتي شحال بيني وبينك داك الطول؟ ياك. ياك ما ترد عزيزة. انا كرهت. وانت سير ولا غنمرمق امك القزامي اللي قالها لك. سير سير. ياك ما نعطيك ترضى عزيز. قزامي ومسخوط سبحان الله. دابا دا كنت عطس عليه ولا تلوحو بعيد قسما بالله. حيت كان غادي عندها فاش كانت تيفكر ما فهمتش. نشوفوا الفيديو رقم 3 اللي هما واش هادو عايشين معانا. كيشموا ريحتنا حنا مقودين برا على حومتنا، يعطوها كيشموا ريحتنا حنا مقودين. الله من الشيطان الرجيم. Bizarre dégueulasse. اش هادشي؟ دابا غير صبر، ديك خيتي اللي مثله مع موسطانيه تاكدوا ليا واش لابسه السروال الله يسهل عليكم. راه بحال دابا انا قوت ال PC والمونتاج يعني نقص لي النظر داكشي باش كندير النظاظر. هي ديك خيتي اللي معاهم واش تاكدوا ليا واش لابسه السروال؟ كتبوا لنا في les commentaires نتاكدوا هاد خيتي هادي ها هي واش لابسه السروال في الفيديو. ما عرفتش، ما بقيتش كنشوف مزيان. الا ظلمتها تسمح لي. ها ها جوج كلمات سمعوا. الرجل. الدري ولا الدريه عامة. دابا انت مصاحب مع دري، الاخر مصاحب مع دري، عنده best friend تاع friend شي خويا ما تصاحب ما والو. هادشي غير لا كلشي ضاق ما بقى ما ضاق. شوفوا لي هادي مزيان، شفتوها؟ عاودوا شوفوا لي هادي مزيان. وما هذوك. نشوفوا الفيديو رقم 4 رقم 5. راه كنضحك معاك عشير. ناري ربي السلامة، حلقة بحال علال. علق اخويا، علق عشيري. هاد راه ماشي يضحك. دابا تخيل معايا تتزوج بهادي وتجي الصباح تفيقك تقول لك إيه سيمو رضا فيق حبيبه، جاب لك ربي بحال باك تيفيقك من وليد تجيب البالي. ماشي مشكل. نشوفوا الفيديو رقم 6 وفيه ما نعرف بنتي علاش عطلات بنتها في الحقيقة. اخرج يا عدو الله اخرج. ولكن صعتي هذيك اخالتي فكرتني في واحد صاحبي في واحد الدوده بحال هكا تا هو كتبقى ماشي مشكل. نشوفوا الفيديو رقم 7 اللي هو توقعت كلشي من الهنود الا زعما هادي. شنو هي؟ هدا دابا هذاك اللي لاح راه قلب، ولكن على زعما قلب يقدر يهرس الزجاج، ماشي مشكل. اجي نكمل الفيديو. هدا دابا واش دابا القلب شاد ديك المساحة كاملة؟ او خويا راه المراة حتى تكون حامله ما تكونش الوليد مسكين شاد ديك المساحة كاملة. ساي عمرني ما شفت قلب كاين في المعدة. لاحظ معايا هذيك اللي تخشى فيها القلب راه كانت مونيكا، ومن تلاحت القلب وضات الكاميرا للطبيب ولا بنادم كي الله اعلم. الطبيب كيضحك زعما راه واو ولا قلبها هرس. هنا سأسكت قليلا بالرجل، ماشي مشكل. نشوفوا الفيديو رقم 8. البنات فاش كيمشيو يتقداو. شحال هادي؟ هادي تنبيعو ب 260. 260؟ هالكاش شحال قال؟ 260. ويلي حسب انا فابور. وانا كنقول علاش ديما كنتقل في الحوايج، هما كيديهم رخاص كديهم غاديين. يا العفارت بعدا هاد الجوج راه كتبدا غير بالضحك، المرة الجاية غنلقاهم في الشارع دايرين شي حاجة اخرى، ماشي مشكل. نشوفوا الفيديو رقم 9. نتشامو انا وخويا سليبات. لا انا ما بغيتش نشم. سمعتيني؟ لا ما بغيتش نشم. لا غتشمهم. لا ما بغيتش. غتشم ريحه السردين وريحه الزبدة والسمن. اول وحده كتقول الحقيقة، عارف راسك كتلقى. ايوا غادي نشوفوا الفيديو الاخر اللي هو ديال هاد خونا هذا. كنتريني في la salle، كناخذ étranse ديال البول ديال العيال، صاحبتي كتجيب لي étranse ديال البول كنتريني به في وسط l'entraînement، لان البول ديال العيالات فيه الاحماض الامينية وفيه ال BCAA وفيه الجلوتامين وفيه الاحماض الامينية وفيه حتى الهرمونات اللي هي التستوستيرون والاستروجين والبروجستيرون والبرولاكسين. والله الا شرب كنضرب étranse. دابا ساهل. دابا خويا الا كانت صاحبتك كتوفر لك هاد جوج قراعي ديال البول في النهار، هذا خويا راه عندها ماكينة ديال القهوة ماشي. وانا كنتريني ملي كنسالي l'entraînement ثاني كنضرب étranse ديال البول ديال صاحبتي. والله الا بصح زعما يكون غير داكشي بول. ياه انا كنقول المسخوط كي داير هكا. ايوا راه ما بقى ما يعجب. المهم الدراري هنا كنكون وصلنا للاخر ديال الفيديو. هذا الفيديو يكون شوية قصير، نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي وفيديو يكون احسن من هذا. قبل ما تدخل 2024 بغينا نوصلوا ل 1000 abonnés وغادي نقدروا عليها ان شاء الله. تهلاو في راسكم، كنبغيكم بزاف، تهلاو.